مرحبا بكم أصدقائي في قناتي الكاتبة الصاعدة. كثير من الأصدقاء وكثير من الأحبة يقولون أن البكالوريا رحلته طويلة وشاقة، وأقول فعلا البكالوريا رحلة طويلة ومشوقة. اليوم في فقرتكم ملهم سيكون لنا قصة عن البكالوريا. القصة ليست قصتي بل قصة أحد الطالبات البكالوريا، أرادت المشاركة بها من أجل إلهام كل شخص سيدرس بكالوريا 2022. إن شاء الله موفقين جميعا. أعلم أن الإحباط تسلل للبعض منكم نتيجة النتائج في الفصل الأول، لكن لا داعي أبدا للاستسلام، فالبكالوريا ستكون من نصيب كل المجتهدين بإذن الله. لكل شخص تعب وسهر، لكل شخص ذهب من الساعة 7 صباحا في كل هذا البرد، في كل هذه الأمطار، في كل ذلك، في تجاوز كل المراحل الصعبة، في الحر الشديد، في الشتاء، وفي كل الأوقات ذهب. لم يستمتع بوقته في أوقات استمتع فيها البشر. كان يدرس وكان يدرس وكان يدرس واستمر في الدراسة. لذلك كل شخص منكم سينجح بإذن الله. القصة لأحد الأشخاص في مواقع التواصل الاجتماعي. تقول لي القصة تبدأ أنها هي قالت لي أن المرة الأولى هي لم تبدأ من الأول في البكالوريا، لم تبدأ من البداية. نقول لم تبدأ من شهر سبتمبر، كانت لم تبدأ في المرة الأولى، ومرضت ولم تستطع، مرضت مرضا شديدا ولم تستطع، ففشلت في البكالوريا في المرة الأولى. لكن هذا لم يضعفها أبدا. صحيح الكثير يقول لي لا، البكالوريا خطوة مهمة والعام الأول مهم. أنا أتفق معكم أن العام الأول بحلاوته بكل أوقاته، حتى في الأوقات الصعبة تصبح حلوة في النهاية بعد النجاح. أعلم أن البكالوريا الأم والأب والإخوة الجميع يكون أنظارهم لك لأن يكونها المرة الأولى بطعمها ذاك، تحس أنك شخص مهم جدا. لكن هذا لا يعني إطلاقا أن المرة الثانية لن تكون بالمرة الأولى، ولا يعني إطلاقا أنك فشلت في المرة الأولى هذا يعني أنك شخص فاشل أو أنك لا تستطيع. لا، أعرف ملايين الناس، دعني أقول أكثر الناس لكي لا أبالغ وأقول الملايين. أعرف كثير من الناس فشلوا في العام الأول لهم، لكن بإصرارهم صدقوني نجحوا. في العام الثاني بدأت من سبتمبر ونجحت في البكالوريا ودخلت الجامعة بمعدل، أقول أنه معدل كبير، لكن بفضل إصرارها وعزيمتها دخلت الجامعة تخصص أدب عربي، ودرست العام الأول والعام الثاني والعام الثالث، وتحصلت على ليسانس، ثم أكملت ماستر 1 وماستر 2. وحدثت لها مشكلة سأقول أنها مدهشة وعجيبة لما أخبرتني أنها لم تكمل مذكرة الماستر، أعادت عاما كاملا من أجل الأستاذ ظلمها، في نقطة ظلمها هذا ما أظن، فأعادت عاما كامل من حياتها. تخيلوا ذلك، والآن
والحمد لله تخرجت، وإن شاء الله تجد وظيفة في مجالها بإذن الله. أتمنى لها كل التوفيق. وإن أردت النجاح في الحياة ما عليك سوى الاستمرار. الخطوة الحالية صعبة وهذا هو المطلوب. أتمنى منكم أن تعجبكم كل هذه الفقرات. كن ملهما دائما.